وصفتنا اليوم كيكات فرديين او mini cake بالكريمه، تيجيو ألذ ما يكون، قطنيات اسفنجيه مهويه، تيجيو كي الريشة كي البونجا. وباش توصلوا بمزيد من الوصفات انضموا الى حسابي اطباق بيتنا مع فله. وبالنسبة للمقادير غادي يحتاجوا جوج بيضات، 150 غرام سكر، 125 غرام زيت نباتيه او كاس لا كاس العنبه، وغادي نحتاجو 150 مليلتر حليب، كاس العنبه، وغادي نحتاجو خمارة الحلويات من فئة 8 غرام، قبصه ملح وملعقه صغيرة vanille وجوج معالق بومبين بودره الكاكاو. وغادي نحتاجو 250 غرام دقيق ابيض نوعية ممتازة للحلويات. وهنايا في واحد الاناء اللي غادي نديرو فيه جوج بيضات، من الافضل ومن الاحسن يكونوا بحرارة المطبخ، قبصه ملح vanille، وتنديروا عليهم السكر وتنطربوا الكل في الكل حتى يجينا بياض هكا كيشتو. وغادي نضيفوا الزيت هكا خيط حتى تيدخل في الخليط، عاد غادي نضيفوا الحليب وتنطربوه حتى هو، وفي الاخير غادي نضيفوا النواشف. حنايا تنضيفوا وتنغربلو. وبالنسبة للدقيق ما تنضيفوش دفعه واحدة، تنضيفوا شوية بشوية وحنا تنغربلو هكا ما تتكونوش معنا حبيبات، وتنطربوه بالطراب اليدوي هكا. وتنضيفوا في الاخير بودره الكاكاو مع خميره الحلويات، وتنطربوا الكل في الكل حتى تيجينا خليط اللي هو ناعم كي الحرير. وهنا غادي نوجدوا القوالب اللي غادي نديروا فيه هاد الكيك، تندهنوهم بشوية ديال الزبدة وتنديروا في كل موله هكا جوج معلقات، وتندخلوهم للفران نشعلوا ليهم من التحت تيطيبوا، عاد نخرجوهم وتنسقيهم بقهوه سريعة الذوبان ونخليهم يبردوا، وتنزينوها ب crème chantilly هكا من الفوق بشوية ديال ال dessert اللي عندكم تزينوا به، هنا شوية ال fraise وشوية الكيوي. وها هو ال mini cake ديالنا تنقدموه بارد بالصحة والراحة.